إلى ابنتي أمر، رأيت محياك وكأنك ملاك طاهر. نظرت إلى عيناك وكأني أرى نفسي بنظراتك. شيء ما تغلل في روحي وكياني، قطعة مني. كم هو شعور جميل عندما رأيتك لأول مرة. أحببتك من الوهلة الأولى وتطلعت إلى مستقبلك الآتي. كم حلمت بك ولكنني لم أكن أن أعلم أن الحلم سيتحقق. أملي في الحياة هي قمري وشمسي وبسمتي حتى الزوال. ما دام توأم روحي معي فكل شيء يهون، وأوعدك بأني سأكون معك في كل لحظات حياتك، وبعدها أكون قد أكملت واجبي تجاهك بمصداقية وبمحبة وأمانة. إلى ابن